Bonjour mes amis. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va commencer notre séance sur la formation Excel. Donc, après ما تعرفنا في la séance الأولى على مجموعة من الأمور المهمة في الإكسل. دونك اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على واحد الفونكسيون اللي هي تري امبورطون في الإكسل واللي بلي utilisable سي لا فونكسيون recherche في. دونك إن شاء الله اليوم إن شاء الله غادي نميتريزيو لا فونكسيون recherche في، وفي شاك سيونس غادي نديرو ان فونكسيون ان شاء الله، ونحاولوا نخدموا على لي فونكسيون اللي هما تري امبورطون واللي كيتستعملوا بزاف. دونك الخوت بالنسبه للناس اللي عندهم شي مشكل في شي فونكسيون ممكن يخلي تعليق اسفل الفيديو، وان شاء الله كل حصه كل يومين او كل 3 ايام غادي ندير امثله على دي فونكسيون. دونك ان شاء الله اليوم في هذه الحصه غادي نكتفيو بلا فونكسيون ريشيرش في. دونك كيف ما كتشوفوا هنا عندنا ان طابلو كي كونتيان دي ماتريكيل لي نون لي نوت اي لو رون. كيف ما كتشوفوا دخلنا هنا عندنا هاد لي نون، مثلا حنا دون ان كلاس وعندنا هاد لي نون وعندنا لي ماتريكيل ديالهم. كيف ما كتشوفوا عندنا لي ماتريكيل وعندنا لي نوت، يعني شاك étudiant obtient une note مثلا في واحد ليكزام ولا في واحد ليفالياسيون. دونك وحنا دابا دونك قررت انني نحاول نخدموا على الغون او ميم طون، نحاولوا كيفاش نديروا الغون او ميم طون نديروا لا فونكسيون ريشيرش في. دونك الغون من الاحسن نديرو مجموعين. دونك باش نصايبوا هاد الغون شنو كنديروا ايغال، دائما كنديروا ايغال ابري، يا اما كنمشيو هنا الفونكسيون وكنقلبوا على غون ولا كنكتبوها هنا ديريكتومون كنديروا غون. ها هي كيف ما كتشوفوا باش نديروها خصنا ماشي نكليكيو غير كليك وحده، خصنا نكليكيو دوبل كليك، الكليك الاولى والكليك الثانيه. دونك دابا اول حاجه ملي كنديروا الغون شنو خاصنا نديرو، كنمشيو كنسيليكسيونيو هاد لا نوت الاولى ديال الماتريكيل الاول ديالنا هي 20، لا نوت هي 20. ابري كنديرو بوين فيرغيل، يعني ملي كنديرو هاد لا نوت الاولى ابري خصنا ندخلو لي نوت مع من غنقارنو هاد لا نوت اللي دخلنا. يعني اشنو قلنا ليه هنا، قلنا ليه دير لنا الغون، يعني قارن لينا بحال المقارنه بين هاد لا نوت ولي زوطخ نوت. يعني هادي لا نوت الاولى ابري غادي نسيليكسيونيو تو لي نوت، يعني نسيليكسيونيو كلشي وخصنا نكليكيو على اف 4. يعني بحال ملي كنكليكيو على هاد اف 4 بحال كنقولوا ليه هاد لو نومبر الاول اللي سيليكسيونيناه كيبقى يتغير، ولكن هاد لا سوم دي نوت اللي غادي بور فير لا كومباريزون il faut reste stable، يعني ما غيتغيروش لينا. دونك غادي نسدو لي بارونتيز عفوا on ferme les parenthèses après entrée. Donc le rang de la première matricule est 1. Donc Abdo c'est le premier. Donc après غادي نجينيراليزيو هاد l'opération sur tous les matricules. Donc on clique ici après غادي نجرو لتحت. Donc comme vous voyez comme ça. Donc maintenant on a le rang de chaque étudiant. Donc comme vous voyez ici, maintenant غادي نديرو la fonction recherche v. Donc la fonction recherche v هي راه فونكسيون كيف ما قلنا تري امبورطون، il faut le comprendre. دابا هنا عندنا لي ماتريكيل، هنا عندنا لي نون، هنا عندنا لا نوت، هنا عندنا لو رون. هاد لا فونكسيون ريشيرش في كتمكننا من اننا نحصلو على لو نون و لا نوت و لو رون دو شاك étudiant بار، يعني هادو غنحصلو عليهم
اون فوا ندخلو واحد الماتريكيل، هاد لو نون ولا نوت ولو رون غادي تشونجاو سولون لو ماتريكيل. يعني هادشي كامل يمكن نديروه بفضل لا فونكسيون غوشيرش في. دونك اول حاجه غادي نديروها هي اننا نحاولوا نديرو واحد الليسته ديال لي ماتريكيل. دونك نكليك ايسي، غادي نكليكيو هنا، ابري غنمشيو لدوني كيف ما كتشوفوا ايسي دوني. ابري كنمشيو هنا، الفاليداسيون دي دوني. هنا غنكليكيو هنا فاليداسيون دي دوني. دونك غنمشيو لوبسيون ونمشيو هنا هاد البلاصه هنا اوتوريزي ونشوازيو، غادي نختارو ليست. ابري غادي نمشيو هنا غنحيدو هادشي من هنا وغادي نسيليكسيونيو ليست ديالنا اللي غنديروها هنا، بحال بنهزو واحد ليست ونحطوها هنا باش نبقاو نختارو كل مره نختارو ماتريكيل. غادي نسيليكسيونيو هادشي. ابري اون كليك ايسي. اوكي، يعني ها هي الليست ديالنا، سي نوتر ليست ايسي كيف ما كتشوفوا. يعني هذيك الليست، هاد لي ماتريكيل درناهم على شكل ليست هنا باش نتفاداو كل مره نبقاو نكتبو لي ماتريكيل. اون فوا نجيو هنا ونشوازيو الماتريكيل ديالنا كوم فو فويي. دونك مثلا دابا غادي نمشيو هنا، غادي تبدا الخدمه ديال لا فونكسيون غوشيرش في. كنكليكيو هنا على لو نون، كنديرو اونطري، كنديرو ايغال. سي لا بروميير شوز، سي ايغال. طراسيو طابلو ديالنا. دونك نديرو ايغال. ابري يا اما غنمشيو هنا نجبدو الفونكسيون غوشيرش في كيف ما كتشوفوا، نمشيو هنا ونشوفوا الفونكسيون هاهي غوشيرش في. ابري نديرو اوكي، ندخلو الامور ديالنا من هنا كيف ما كتشوفوا. مثلا ندخلو الفالور غوشيرشي. شنو هي الفالور غوشيرشي؟ علاش كنقلبوا دابا حنا على هاد الماتريكيل؟ ابري ندوزو لطابل ماتريس، نسيليكسيونيو طابلو ديالنا كيف ما كتشوفوا نو انديكس كول. يعني هذاك لو نون اللي كنقلبوا عليه حنا اين كولون فين كاين، يعني اون لو تروف في الكولون 2 كيف ما كتشوفوا. عندنا الكولون 1 هنا الكولون 2. دونك اون نوت اون مي 2 هنا اون في فو ابري اوكي. دونك كوم فو فويي دابا الماتريكيل 113، يعني الماتريكيل 113 لو نون كي لو كوريسبوندون سي محمد. دونك سي اون شونج لو ماتريكيل، دابا درنا الماتريكيل 120 لو نون غادي يولي سي باشا. سي اون في 120 كوم فو فويي لو نون كيتغير. دونك كوم فو فويي ici. Maintenant on passe ici la note par la même manière. Donc la première chose c'est de faire égal. Après 6 fois. هاد المره غادي نقلبو على الفونكسيون recherche v من هنا، غنديرو recherche v comme vous voyez ici. Donc on clique, double clic. Après la valeur cherchée, c'est le matricule. Après point virgule, c'est le table matrice, c'est notre tableau. Point virgule, non index call, c'est le nombre de colonnes qui correspond la note, les notes. Donc on a 1, 2, 3. Donc 3. Point virgule. Après faux. Après نكتبو faux. Après ferme les parenthèses. Donc ici après d'abord نديرو entrée كيف ما كتشوفوا. دابا لا نوت
d'abord Mohamed obtient la note 13. Donc si on change le matricule, d'abord une fois نغيرو الماتريكيل la note غادا تغير، نديرو 120. donc comme vous voyez ici, donc ici comme ça, donc le matricule ici يعني d'abord une fois كنغيرو الماتريكيل لو نو ولا نوت حتى هما كيتغيروا. هذا هو البرانسيپ ديال لا فونكسيون غوشيرش في. دونك دابا بقى لينا لو رون، دابا غادي نديرو لو رون دابا ان شاء الله. دابا غنصايبو الغون بلا ميم. دابا ان شاء الله غادي نحاولو هاد المره هاد الطابلو ديالنا نحاولو مثلا نسيليكسيونيو كوم سا، وغادي نجيو هنا ونحيدو هادي ونديرو طابلو، نديرو طابلو صافي. دابا غنمشيو هنا نديرو اونطري، نديرو غوشيرش في، ها هي غوشيرش في، نكليكيو دو فوا، غندخلو الفالور شيرشي هي ماتريكيل، نديرو بوان فيرغيل، ندخلو طابل ماتريس. هاد المره ما غنمشيوش نسيليكسيونيو الطابلو ديالنا، غادي نكتبو طابلو، نكتبو طابلو في، ابخي نديرو بوان فيرغيل، غادي ندخلو دابا الغون كاين في الكولون الرقم نيميرو 4. دونك 1 2 3 4 بوان فيرغيل، دونك غادي نكتبو فو وغادي نسدو لي بارونتيز. دونك ابري اونطري، دونك درنا شي خطأ. دونك نعاودو ماشي مشكل. دونك نديرو هكا، نديرو افاسي لي كونتيني، وغادي نجيو هنا غادي نديرو هنا المشكل كاين في هذيك السميه اللي تسمينا الطابلو. دونك غادي نصايبو هنا وغادي نجيو هنا نديرو طابلو، ابخي نديرو اونطري. دابا مزيان. دابا غادي نمشيو هنا غادي نشوفو هاد المره نديرو اونطري، غادي نديرو غوشيرش في، ابخي نديرو الفالور شيرشي هي هاد الماتريكيل بوان فيرغيل، ابخي مانتونون غادي نديرو طابلو، ها هي كيف ما كتشوفوا هي طلعت لينا هنا دابا. دونك طابلو مانتنون، دابا غادي نديرو بوان فيرغيل، غادي نديرو الكولون فين كاين هاد الغون، كاين في الكولون رقم 4 نيميرو 4، نديرو 4 ابخي نديرو بوان فيرغيل، ابخي غادي نديرو فو، ابخي غادي نسدو لي بارونتيز كما كتشوفوا، ابخي غنديرو اونطري كيف ما كتشوفوا. دونك هذا هو الغون ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا الخوت، ها هي الفونكسيون في. كيف ما كتشوفوا مثلا هاد الفونكسيون في راه كما قلت لكم راه كتستعمل بزاف، مثلا كتسهل علينا بزاف الخدمه. مثلا حنا عندنا واحد الكلاس فيه 200 ماتريكيل، فيه 200 ايتيديون، يعني سي طري ديفيسيل باننا كل مره ندخلو الماتريكيل وندخلو لو نون لا نوت والغون. اين فوا كنجيو هنا كنشونجيو الماتريكيل، هادشي كامل وهادشي هاد لو نون ولا لي نوت والغون حتى هو كيتشونجا. دونك مانتنون غادي نشونجيو هاد ردوا البال دابا، غادي نشونجيو الماتريكيل كيف ما كتشوفوا، غادي نشونجيو الماتريكيل ابري حتى هادو غيتشونجاو لو نون لا نوت و لو غون. مثلا نديرو هكا كوم سا كوم سا كوم سا كوم سا.
دونك الخوت هاد الحصة تعرفنا على فونكسيون غوشيرش في، وان شاء الله كل يوم ولا كل يومين غادي نحاولوا نتعرفوا على فونكسيون، وان شاء الله على الفورماسيون حاولوا تفعلوا زر اشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. دونك ان شاء الله انا نحاول انا كل حصه نحاول نتكلموا على فونكسيون، بحال دابا تكلمنا على فونكسيون غوشيرش في. نتمنى انكم ديروا هذا المثال وتخدموا عليه، واي مثال درتو تحاولوا تخدموا عليه حتى هو، وان شاء الله في كل حصه كيف ما قلت لكم غادي نتعرفوا على فونكسيون مختلفه. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.